هل أنتما جاهزان لمعرفة سورة الإخلاص؟ نعم، نحن ننتظر بفارغ الصبر. كلنا لهفة يا أبي. سورة الإخلاص هي سورة توضح معنى الإخلاص في عبادة الله. وكيف نخلص في عبادة الله؟ نؤمن أن الله واحد أحد لا شريك له، هو الخالق العظيم. أجل، هيا فلنستمع إلى السورة أولا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. الله الصمد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. حسناً، هيا نشرح ونفهم كلام الله. تفضل يا أبي، كلنا آذان صاغية. الله أحد أي لا نظير له ولا مثيل. والله الصمد. الله الصمد يعني الذي تقصده الخلائق كلها في جميع الحاجات، يسألونه حوائجهم ويرغبون إليه في مهماتهم. نعم، كلنا خلق الله، نتوجه لله ونطلب منه وندعوه، وهو يستجيب لنا برحمته وكرمه سبحانه وتعالى. وما معنى لم يلد ولم يولد؟ لم يلد ولم يولد، فسبحانه وتعالى ليس له زوجة ولا أولاد. لا إله إلا الله. وما معنى لم يكن له كفوا أحد؟ أي ليس كمثله أحد، فهو الخالق الواحد، ليس له شركاء، فهو ذو الجلال المتفرد بكماله سبحانه. سبحان الله. أحسنتما، هيا لتذاكرا دروسكما. شكرا يا أبي. شكرا يا أمي. اجتهدا جيدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سنتحدث اليوم في شيء رائع جدا. من منكم يستطيع أن يقرأ القرآن كاملا في يوم واحد؟ القرآن كاملا؟ هذا صعب جدا يا معلمنا، كيف يمكن هذا؟ هذا ما سأحدثكم عنه اليوم إن شاء الله. حقا سنتمكن من قراءة القرآن في يوم واحد؟ استمعوا جيدا وستعلمون كل شيء. ذات يوم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: احشدوا فإني سأقرأ عليكم ثلث القرآن. فحشد من حشد. عفوا يا معلم، ماذا تعني كلمة احشدوا؟ النبي صلى الله عليه وسلم ينادي على الصحابة ويقول لهم: تجمعوا فسأقرأ عليكم ثلث القرآن. ثم قرأ سورة الإخلاص ودخل منزله. فهمت، فظن الصحابة أنه دخل لأمر الوحي وأنه سيعود ليكمل القراءة، أليس كذلك؟ بلى، هو ذاك، لكن النبي صلى الله عليه وسلم علمنا أنها تعدل ثلث القرآن. سنحفظها جيدا ونقرأها دائما. نعم، افعلوا ذلك لتحصلوا على الثواب الكبير. لقد تأخر حسن عن الموعد كثيرا. هيا بنا ننطلق في مهمتنا يا سعود ونتركه حتى يتعلم أن يحترم مواعيده. سيحزن كثيرا يا خالد، فلننتظر قليلا. أنا متأكد أن لديه عذره وتأخر بسبب ظروف قهرية. انتظراني، أنا قادم.